السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم البنات، ما نطولش عليكم فيديو، جيت نقترح عليكم واحد الطريقة ديال الصابون ديال الماعن. كما كتشوفوا عندي هنايا اوني، كما كتشوفوا هذا الثمن ديالو 260. شنو غادي ندير؟ غادي نخرج منه كمية كثيره. مهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا شنو غادي ندير له. اول حاجة عندي هنا ايترو وربع تقريبا اللي فيه هذا، عندي كاس ديال الملحة ديال العنبه، هادو راه كيعبروا العنبه. غندي هنايا الخل، ها هو غادي ندير جوج كيسان ديال الخل، وعندي هنا عفوا وعندي هنا البنات جوج حامضات، ها هما غنعصروهم في هاد العصاره هذه ديال اليد. اول ما غادي ندير، غادي ناخذ هاد اوني ديالنا، غادي نخويه في البوديزه. كحز لكم شوية، انا درتو في هاد السطله، في هاد بانيو عفوا، باش انه ملي غادي نخوي فيها الماء باش ما يتخواش ليا داكشي فوق لابابو. الماء غادي نخويه كامل، هانتوما كما كتشوفوا نخويه كامل هنايا. صراحة الوصفة زوينة واقتصادية، يعني ما غاديش يطلع لكم بزاف، في نفس الوقت كيخرج لكم كمية كثيرة، يعني كيكون عندكم كتشريو نتوما ايترو وربع ولكن كتخرجوا منه 5 ايترو حتى 8 ايترو عفوا، حتى على حسب. المهم انا غادي يخرج لي هاد البيوديزا هذا راه كتوزن 5 ايترو عفوا البنات، كتوزن 8 ايترو هذه. المهم ها هو تخوى كامل هنايا. سمحوا لي البنات على هاد الغوته ديال ولدي. المهم انا خويتها كاملة، هذه غادي نحتفظ بها باش انني نوريكم الشكل النهائي من بعد. من بعد غادي ناخذ جوج كيسان ديال الخل، هانتوما ها هما جوج كيسان ديال الخل، غنخويهم في هاد البوديزه. خذوا غير هاد الخل بحال هكا، ها هما جوج كيسان ديال الخل، وغادي ندير كاس ديال الملحة. هانتوما البنات بعد ما كملت هاد الملحة ديالنا، الحامضه البنات، هاد الحامضات غنخليهم هما الاخير. غادي ندير الماء، ضروري البنات يكون الماء طايب، يعني يكون طايب نيت مزيان، ضروري البنات يكون الماء طايب، ما ديروش الماء بارد، ضروري الماء طايب. هانتوما عمرت المقراج، جوج مقراريش غادي نخويهم كما كتشوفوا بحال هكا. نبقى نخوي البنات الماء، نبقى نخوي الماء حتى تطلع ليا الرغوه، يعني une fois كطلع لكم ديك الكشكوشه كتبقى تطلع لكم هنايا تتعمر البوديزه، صافي كتحبسوا. ومن بعد كتخليوها ليلة كاملة تبات، صافي الغد ليه كتاخذوا منه يعني داكشي اللي غادي تستعملوه. بحال مثلا هذه ما تضيعوهاش، هاد القريعه كتعاودوا ديروا فيها داكشي اللي غادي تستعملوا، كتعاودوا تعاودوا تخويو ليها الماء عاوتاني تطلع لكم الكشكوشه، وتخليوها عاوتاني ملي تخويو ثاني ملي تقاد لكم عاوتاني كتعاودوا ثاني تهزوا منه، كتعمروا ثاني منه هذه المرة الثانية، كتعاودوا تزيدوا له ثاني الماء طايب، يعني جوج مرات اللي كتزيدوا ليه الماء فقط، ما تزيدوش كثر. غادي نزيد الماء، ضروري البنات الماء يكون طايب، ما ديروش الماء بارد. انا دايرة جوج مقراريش كما كتشوفوا ما قدنيش، غادي نعاود نزيد الماء نسخنو البنات. ملي غادي نسخن الماء غادي نعاود نعمر هاد البوديزه ديالنا بالماء يكون غليان. نرجع معكم باش نوريكم اللي غادي ندير هاد الحامض. البنات من بعد ما سخنت المقراج الثالث كما كتشوفوا غادي نعاود نخويه. خاص نخويه البنات الماء سخون حتى تطلع لي الكشكوشه، يعني غير فوا كطلع لكم الكشكوشه صافي كتحبسوا. صافي، ها هي الكشكوشه طلعت لينا. غادي نخوي عليهم هاد نص كاس، يعني ثلاثة ديال جوج حامضات عفوا، يعني خرجت ليا هاد الكمية هادي. ديروهم جوج حامضات متوسطين كما شفتوا في الفيديو. خويهم عليه. صافي البنات، غادي نخليوه ليلة كاملة حتى الغدا ان شاء الله الصباح، وغادي ناخذ منه قياس ديال هاد القريعه، يعني اطرو ربع، كتهز هادي اطرو ربع. خويوه فيها ونعاودو نخويو ليها الماء طايب. وملي تسالي لينا عاوتاني هذه كما قلت لكم في الفيديو الاول، ناخذ ثاني اطرو ربع منه عاوتاني، ونعاودو ثاني نخويو منه عاوتاني، نخويو عاوتاني الماء حتى يعني كتزيدوا الماء غير جوج مرات. ملي كتهزوا منه كتعاودوا ديروا الماء، تهزوا مرة ثانية ديروا الماء. صافي، ما تبقاوش ديروا الماء، صافي كتبقاو تستعملوا حتى كيتقادى لكم وتعاودوا تصايبوا. يعني كتاخذوا فيدوزه ديال 5 لتر، يعني 5 لتر. ملي كتزيدوا هادوك الكمية اللي قلت لكم كتهزوا كتعاودوا كتخرج لكم 8 لتر البنات. يعني خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد الصابون. السلام عليكم البنات، كما شفتوا رجعت لكم بعد ما خليت هاد اوني ديالنا ليلة كاملة هو في هاد البوديزه هادي. ها نتوما انا خويته هنايا، واخا كيبان لكم شوية سائل، ولكن البنات الصراحة والله العظيم الا جربوه راه الصراحة والله العظيم اللي كيدير رغوه. ها نتوما هو زدت ليه عاوتاني الماء، يعني خديت منه اطرو وربع كما كتشوفوا لي في هاد القرعة، زدتو هنا ومن بعد عاوتاني زدتو الماء دافئ هنايا. ملي سال ليا ثاني هذا غادي نعاود ناخذ منه اطرو وربع ونعاود ثاني نعمر هاد البوديزه ثاني مرة، يعني جوج مرات نتوما كتاخذوا منه فقط، ما تزيدوش مازال تاخذوا منه. المهم باش انا غنشارك معكم، انا غادي نوريكم انه الصراحة راه كيرغوي. نتوما انا غناخذ هاد الصينية هادي وغادي نديرها قدامكم، غناخذ هاد الحفه ديال الصابون ونغسلها، نحيد ليها الصابون باش تاكدوا. هانتوما قدامكم البنات، غناخذ هاد، شفتوا هانتوما غادي نخوي كمية شوية في هاد الصينية ديالنا. باش نحطوه هنايا هانتوما باش تعرفوا انه كيرغوي. هانتوما شفتوا يعني كيرغوي احسن من ان احسن من اوني الاخر، والله الا احسن منه البنات. شفتوا كي كترغوا. هانتوما باش نوريكم النتيجة، باش ما تقولوش انني كنتفلى عليكم ولا شي حاجة البنات. المهم والله العظيم غير جربوه البنات، راه الصراحة راه كاينه نتيجة. هانتوما الرغوه شفتوا الصراحة والله العظيم الا زوين وكيخرج البنات، يعني كيخرج لكم كمية كثيرة. عوض ما تاخذوا هذا ايترو 260 كتخرجوا منه 8 ايترو، 8 ايترو البنات. المهم انا ها هو كاين هنايا، ما تنساوش ال like تاكدوا و abonner وشي تعليقكم مزيان. هانتوما ها هو البنات شفتوه، هو كيبان لكم هنايا سائل، ولكن البنات راه والله العظيم الا كيدير رغوه. المهم ما تنساوش الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تخليو ليا واحد like، commentaire محفز للفيديو، ونتلاقاو الفيديو التشجيعات ديالكم البنات راها محتاجاها ليها بزاف. وشكرا لكم، الى الفيديو القادم والسلام عليكم. الله يعاونكم.